الدولة بلا ما نسميها حتى بغات تحط الزليج في اليونسكو. اولا فاش كتقول بغات تحط، بغات تعترف فيه، اعتراف ماشي قانوني، ما عنده حتى قانوني. قلنا 2016. قضية حنا غير بديك الورقة اللي عندنا في l'OMPI نحطوها على اليونسكو، اعتراض بان حنايا قانونيا راه محامين على الزليج. شنو داروا هما؟ شوف، بدلوا السميه، ما بقاوش، ما سماوش زليج، سماو سليج، سليج زاد واحد D، بدلوا ليه كاع. حتى القفطان ما سماوش القفطان، القرفطان، زادوا الراء. باش كيتسمى زعما راه كاين هناك فرق. واستعملوا ديك الصورة المغربية اللي كاين باش نعرفوا بان فاش كنديروا واحد الاعتراض امام اليونسكو، surtout باليونسكو، ماشي السفير ديالنا في اليونسكو اللي كيدير اعتراض فقط، المجتمع المدني هو اللي كيحد. علاش؟ لان اليونسكو شنو باش كتعترف؟ بان واحد la communauté، واحد المجموعة حيه كتستعمل هذاك التراث اللامادي. donc هذيك la communauté concernée هي اللي كدير الزليج مثلا او هي اللي كدير القفطان، هي اللي كتعترض، والوزارة والسفير ديالنا في باريس غير كيواكبوا هذه العملية بالمجال الاداري. donc شنو درنا حنايا؟ مشينا تواصلنا مع الاخوات والاخوان او العاملين في هذا المجال باش يجيبوا لنا الاعمال اللي كيقوموا بها، باش هذا الاعتراض يولي يعني عند هذه المؤسسة اللي هي في باريس، اللي هي اليونسكو. واليوم تقريبا راه وصلنا لشي 400 جمعية وعامل وعامله اللي اعترضوا على لا على القفطان لا على الزليج. الوزارة ديال الشباب، باش ندوزو لواحد ال volet اخر، كانوا هاد الناس هادو واش ما كاينينش، ناعسين، ما كيفكروش في هذا الشيء du jour au lendemain؟ بلاتي. Du jour au lendemain ولينا كنتقاتلوا حنا في les réseaux sociaux على القفطان ديالنا، على الزليج ديالنا، على كسكسو ديالنا. في كنتوا؟ علاش هذا الشيء ما وثقتوش؟ انا غنجاوبك. بالنسبة للتراث المادي الغير مادي في الخصوص، اللي فيه اشكالية اليوم للاسف مع، الله يهديهم، مع خوتنا وجيراننا، مع الله يهديهم. الله يهديهم. الله يهديهم. اولا هذا تراث لا مادي مغربي معترف به على الصعيد الوطني وعلى الصعيد الدولي، والتوثيق جاري به العمل. كاين جوج عمليات ديال التوثيق. كاين اما العمل اللي كتقوم به وزارة الصناعة التقليديه، فاش كان داخل في هذا المجال ديال les labels، يعني كتلقى الزليج il est répertorié في l'OMPI وفي l'OMPI. الزليج مغربي مغربي. بالطبع. les petits carreaux. لا لا، bien sûr. داك الفرما وداك الشيء مغربي، ما فيش. الاسبوع الماضي كنت ما فيش le partage. الاسبوع الماضي كنت في جنيف، وباش ناكدوا مرة اخرى باننا هذا الزليج اللي كنتكلموا عليه حطيناه في 2016، حطيناه في 2016. فين؟ في اليونسكو؟ لا، في جنيف، في l'OMPI، في l'OMPI. لان باش كاين فرق ما بين اليونسكو وما بين l'OMPI. اليونسكو كدير لك اعتراف فقط، ليس حماية قانونيه. l'OMPI هي اللي عندها الحماية القانونيه. اليونسكو غير كتعترف بك، يمكن لها اليوم تقول كنعترفوا بان هذا جلابه مغربية مثلا، وغدا تجي تقول هذه جلابه تونسية ولا تركيه ولا بحال l'OMPIC ديالنا حنا في المغرب. l'OMPIC راه تبع l'OMPI، كاع الدول عندهم ذاك المكتب ديال l'OMPIC. Donc c'est la propriété intellectuelle. Voilà، d'accord. Donc هاد la propriété حنا حاولنا ندخلوا فيها le savoir-faire. واحد النقطة ديال le savoir-faire كاينه عندهم، ولكن الصراع اللي كاين ما بين الدول ما عمرهم ما فعلوها. فاش ترأسنا هذا القطاع في 2021، تم تعييننا من طرف سيدنا الله ينصرو، درنا خلقنا héritage patrimoine، يعني le label Maroc. هذاك le label Maroc، هذاك le label Maroc ماشي في الجانب التجاري ديالو، لان هذا ماشي اختصاص ديال الوزاره. الجانب التجاري عند الصناعة التقليديه. علاش؟ لان هذا كيتبنى على اراده ديال المعلمين اللي كيمشيو هما يحطوا ديك العمل ديالهم باش يدافعوا على راسهم على الصعيد الدولي. لان كان جرى واحد السابق انا ذاك في التسعينات وفي début des années 2000، ان مقاوله اجنبيه، بلا ما نعطي la nationalité ديال واحد الدولة الاوروبيه، حاولت تستغل زليج فاس وسماتو زليج de Fès، d'accord. وفي اطار الحماية والعمل اللي قاموا به انذاك المتعلمين مع وزارة الصناعة التقليديه، تحط هاد الزليج de Fès باش ما يبقاش اي واحد يسمي راسو زليج de Fès، لانه هما استعملوها ك marque، سماو زليج de Fès وكيبنيوها في او وكيديروها de manière industrielle، في الوقت اللي الزليج ممنوعه. حنا عندنا de manière artisanale et non pas industrielle. وبحال كتكذب، بحال مثلا انا كنبغي نمشي نشري زليج de Fès، بحال كنولي كنكذب على حتى ال consommateur. حنا شنو قلنا؟ حنا هذا الجانب التجاري عند المتعلمين وعند الصناعة التقليديه. Par contre le savoir-faire، يعني اللي le patrimoine immatériel اللي ديال المغاربة كلهم، هذا كنحاولوا ندافعوا عليه في اطار الاعتراف اللي كتعطي اليونسكو. للاسف اليونسكو كتعترف كل سنتين من يعني من un élément من ال patrimoine immatériel ديال الدول بصفة عامه. تدفع بزاف. ما عندناش الحق. واحد في العامين. واحد في كل عامين. كل عامين. وكيف ما كتعرف، المغرب عنده مجموعة ديال les éléments ديال ال patrimoine immatériel. ولكن فلو قلنا ذاك l'office. وكاين l'OMPI في جنيف. l'OMPI، دابا l'OMPI واش مدخلين فيه الزليج؟ داخل فيه الزليج. من 2016. من 2016. القفطان. لا، مازال ما دخل. ايوا فين كنا اخويا؟ فين كنا؟ الله يعرف. احنا دابا كاينين، احنا فين كنا ما عرفتش. ولكن مدخلين حنا في جنيف. كاينين مجموعه ديال les éléments اللي داخلين à travers les labels. هادشي اللي بغيت نفسر لك في المجال التجاري. دابا حنا مشينا بعد من المجال التجاري، بغينا حتى le savoir-faire. داكشي علاش درنا شراكة معاهم باش يولي واحد العمل ما بينهم وما بيننا، وباش ندخلوا حنايا le label المغرب. وهذاك le label علينا نحن هنا في المغرب مع المتعلمين، مع وزارة الصناعة التقليديه، مع حتى وزارة الفلاحة فاش كيهم بعض يعني les plats marocains، باش كنخدموا عليهم باش نعرفوهم قانونيا، ماشي التعريف ديالو فقط، ماشي تعريف ثقافي بل تعريف قانوني. وهنا فين كاين الخدمة حاليا. كسكسو. نفسه، بالطبع. حتى هو داخل. دخلناه. مقيد؟ لا، فين دخل؟ في دخلناه. جنيف ولا في في جنيف. في جنيف. اه، دخلنا. يعني شنو داخل دابا؟ قول لي اللي دخلتي انت دابا. احنا دخلنا سبعة ديال les éléments. قفطان. قفطان. زليج. الكسكسو. زليج. هادو ما يديهم حد. لا لا، ما عندهم ما يديهم. ما عندهم ما يديهم. قلنا سيدي التراث ديالنا ما نخافوش عليه. هذه مسؤولية ديال des commerçants وحتى العاملين في هذا ما يمكنش المجال. نقولوا صانع ما تمشيش لبلاد اخرى. لا، بالطبع لا. بعدا اولا دير الحرفه. قبل ما نتكلموا على الصانع اللي كيمشي لبلاد اخرى باش يدير الحرفه، اي produit مغربي كيخرج normalement خصو يكون labellisé، وهذه الخدمة ديالو. هادشي علاش كاين les labels. Donc هذيك made in Morocco normalement راه خصها هذيك d'office. خصنا نطرزوا فيه made in Morocco لداخل. حيت هو labellisé اصلا، لان خصو يمشي ياخذ ال label ديالو من وزارة الصناعة باش ان ذاك هادشي جاري به هادشي ما العمل. عندهمش علاقة انتم به؟ لا لا، ماشي. وزارة الصناعه. لا، بالطبع. قلت لك حنا اي حاجة تجارية حنا لا علاقة لنا بها، حنا الحماية على le savoir-faire، d'accord. اما بالنسبة للصانع فاش كيمشي يخدم على برا، تكلمنا على القصور وتكلمنا على، ماشي مشكل. حنا اللي كندافعوا عليه راه هو le savoir-faire. ها هو بنا اليوم على برا، واش هذا يعني بان شي واحد، شي معلم تما يقدر يديرها؟ الخايبة شنو هو داك le savoir-faire فاش كيتعلم. ايوا الا كنتو كتدافعوا على savoir-faire، اليوم كيجينا واحد من شي دولة اسيوية كيتعلم هنايا الحرفة والعكس صحيح. لا، وكيمشي. حتى حنا وكتجينا كنتعلموا. من ديك الدولة طرف ديال الزليج جينا من واحد البلاد الا اسيويه. شفنا الا حمينا على الهوية ديالنا، وهذاك السيد فاش غيتعلمها غيقول بان هذا من الثقافة المغربيه، شنو المشكل؟ كيدير الاشهار المغربي. حنا اللي خصنا ندافعوا على الهوية المغربيه، بان هذا الشيء راه مغربي، مبني على التاريخ ديال بلادنا، مبني على هذاك الاعمال والتقنيات اللي كيعرفوها المتعلمين المغاربه. وفاش كتمشي على برا هي بالعكس راه هي اشهار، لان هاد المتعلمين علاش كيديروا هذا الشيء؟ علاش كيديروه؟ علاش واحد النهار اخترعوا هذا الشيء؟ باش يعيشوا. إيه، باش يعيش. باش donc خصو يبيع. Donc la commercialisation اللي عند وزارة الصناعة فاش كيدير، علاش كيدير هاد les labels؟ Les labels هي la protection بان هاد المتعلمين راهم مغاربه، هوية مغربيه، تاريخ مغربي، ولكن ils s'exportent à l'international. فاش علاش كنفرحوا فاش كنشوفوا شي اجنبي لابس قفطان مغربي وكيقول انا لابس I'm with Moroccan kaftan؟ كنفرحوا حيت كيقول Moroccan kaftan المغرب. Donc حنا خصنا ندافعوا على الهويه، انا الهوية المغربية تبقى فين ما كانت، تكون في الصين، تكون في امريكا، تكون في اوروبا، المهم هو انه c'est marocain. هادشي علاش ال branding il est marocain، هادشي علاش كندوزو من l'OMPI، هادشي علاش كنمشيو لليونسكو، هادشي علاش كنمشيو لليسيسكو.